السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل لكلوك للبيبي جديد، موديل جديد سهل وبسيط لكن جميل جدا ومميز، وأتمنى يا رب إن هو ينول أعجابكم. ما تنسوش فضلا ليس أمرا إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. هنستخدم النهاردة خيوط هيمالايا افريداي بيبي لوكس، بتكون انتي بيلينج. هي طبعا مخصصة للبيبي وانتي بيلينج، يعني ما بتوبرش زي ما احنا شايفينها، 100% اكليريك. وعندنا هنا بنستخدم لها إبرة رقم 3.5 مليمتر. هي الإبرة دي 3.5 يا بنات، بس ده مقاس كلافر. بالنسبة للمقاسات كلافر بتكون هي مختلفة شوية عن الإبرة العادية. عندنا هنا بالنسبة طبعا لأمتار الخيوط 250 متر، 100 جرام للشلة. بالنسبة للتريكو بتستخدمي إبرة رقم 4 مليمتر. هو طبعا هنا ميديم، مقاس الخيط نفسه بيكون متوسط السمك، رقم 4. بتستخدمي 2 من الالوان، ايا كان الاتنين اللي انت حباهم من الالوان. ممكن تستخدمي لون واحد لو حابه تكوني اللكلوك كله بلون واحد. وبنستخدم ماركر او علامه، وبنستخدم المقص. جبت لكم لونين كمان جداد. بيكون عندي هنا بسيب مسافه من الخيط وابتدي الف الخيط حلقه على الهواء. ابتدي ادخل داخل الحلقه، بسم الله الرحمن الرحيم. هلف الخيط واخرج منه، طرف الخيط بشد بقى في العقده بدايه. بيكون عندي على الإبرة حلقة. هنكون كام سلسلة يا بنات؟ هكون 13 سلسلة. هنشتغل على 12 منهم، وهسيب سلسلة هتكون ارتفاعي الأول غرزة. ازاي برتفع وبكون سلاسل؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط وبخرج منها، بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. دول اللي بنشتغل عليهم، و13 بتكون مجرد ارتفاع. هدخل في الغرزة الأولى اللي هي طبعا بسيب أول سلسلة بتقابلني بعتبرها ارتفاع، وبدخل في الغرزة رقم 2 اللي هي بتكون الأولى بالنسبة لي، بكون فيها زاوية مكونة من 5 غرزة حشو. ممكن تشتغليهم كلهم في بداية السطر، وممكن تشتغلي 3 منهم في البداية و2 منهم في النهاية. بدخل أسحب الخيط وأخرج، معايا على الإبرة حلقتين، بلف خيط وأخرج منهم كده. 1 2 3. هكمل بقى 2 لما نوصل لنهاية السطر هنا، بعد ما نعمل الدايرة بتاعتنا او الشكل البيضاوي بتاعنا. طيب بعد كده ببتدي اشتغل على الغرز اللي جاية، ببتدي اقسم العدد معاهم فيهم يا بنات. هبتدي اشتغل اول 7 غرز هشتغل عليهم غرز حشو، بقية الغرز بشتغل عليها نصف عمود. يبقى كده عندي 1 2 3 4 5 6 7. بعد ما اشتغلت 7 غرز حشو هبتدي اشتغل 3 غرز نصف عمود، وبعد كده هتقابلني الزاوية بردك بشتغل فيها بغرزة النصف عمود. ازاي بشتغل غرزة النصف عمود؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى معايا حلقتين، هدخل فراغي اسحب الخيط واخرج. معانا 3 حلقات، بلف الخيط واخرج منهم هما التلاتة. كده 1 2 3. كده وصلنا لاخر غرزة عندنا، وهي غرزة الزاوية. هشتغل فيها كام غرزة نصف عمود؟ هشتغل فيها 7 غرزة نصف عمود. هشتغل هنا 5 وهشتغل هنا 7 يا بنات في نفس الفراغ. كده 1 وابتدي بقى اضيف الماركر قبل ما اشتغل رقم 2. اول غرزة اشتغلتها هنا في الزاوية ابتدي اضيف فيها الماركر. بردك هنا الغرزة الاخيرة بنضيف فيها ماركر. انا عندي هنا اهي 1 2 3، الاخيرة من هنا ببتدي اضيف الماركر. ولما هشتغل الاولى هضيف بردك فيها ماركر. يبقى كده اشتغلت 1 في نفس الفراغ تاني، 2 3 4
5 6 7. دي بتكون مقدمة اللكلوك للبيبي، ده بتكون الخلف او المؤخرة للكلوك. هبتدي اضيف بقى ماركر تاني في اخر غرزة اشتغلتها في الزاوية. ليه بعمل كده؟ عشان ابقى عارفة الاماكن اللي انا هبتدي اعمل فيها تزايد، وبرضك من فوق ببتدي اعرف الاماكن اللي بعمل فيها تناقص. هبتدي بقى اشتغل تاني 3 غرزة نصف عمود على 3 غرز، نفس اللي انا اشتغلته على جهة اليمين بشتغله على جهة اليسار. كده 1، نفس الفراغات هي بدخل فيها يا بنات. 2، معايا خيط البداية ببتدي اخفيه تحت الغرز. 3. كده خلاص خلصنا غرز النصف عمود ال3. هبتدي اشتغل 7 غرزة حشو على 7 فراغات جايين. 1 2 3 4 5 6 7. ودي الغرزة الأخيرة بالنسبة للعدد اللي عندي موجود هنا. 7 و3 بيبقوا 10 بنات. هنا هروح فين؟ في نفس الفراغ الأول تاني بكون غرزتين. 1 وهضيف فيها الماركر، يبقى كده احنا حددنا الزوايا الاتنين، حددنا اليمين والشمال واليمين واليسار في نفس الجهة التانية. كده 1 2. كده بكون خلاص خلصت السطر الأول. بروح بقى الأول غرزة عندي تحت حرف الفي وابتدي أقفل بغرزة منزلق زي ما احنا شايفين. كده ابتدينا نكون قاعدة اللكلوك للبيبي زي ما احنا شايفين. السطر اللي جاي هبتدي اعمل تزايد بالنسبة طبعا للاماكن اللي هي عندي هنا في الزاوية اللي هي في الخلف. بسيب اول واحدة ما بتزايدش فيها واخر واحدة ما بتزايدش فيها، يعني بشتغل فوق كل واحدة منهم غرزة واحدة بس. اما التلاتة اللي في المنتصف 1 2 3 بشتغل فوقيهم مرتين. اذا هرتفع سلسلة وفي نفس الفراغ اللي انا قفلت فيه هو بيكون الغرزة عندي الاولى اللي هبتدي اتزايد فيها، او تاني واحدة، لان اول واحدة بتكون هي دي يا بنات اللي بعد الاولى. ادي كده 1 2 ودي رقم 3. مكان تقفيل غرزة المنزلقة ما بيتحسبش عندنا فراغ خالص، ما تشتغليش فيه. بعد كده 1 2، يعني بعمل تزايد على 3 غرز اللي في المنتصف. 1 2 3. تاني غرزة احنا كده اشتغلنا كم مرة؟ 1 2 وهنا 1 2 بالشكل ده. هرجع الغرزة اللي جاية بقى لغاية ما اوصل ل3 غرز النصف عمود بشتغل فيهم غرزة حشو واحدة. 1 2 3 4 5 6 7. عندي هنا اتبقالي كام واحدة بنات؟ وكمان واحدة يبقى 8، لان احنا ما ننساش احنا اشتغلنا 7 وخدنا واحدة من الزاوية هنا يبقوا 8. هنا اتبقى عندي 1 2 3 اللي كنت بشتغلهم نصف عمود. تمام، هاخد منهم 2 بغرزة الحشو يبقى كده 9، واللي بعدها كمان حشو يبقى 10. الغرزة اللي جاية هي اللي هبتدي اشتغلها غرزة نصف عمود، وهتكون غرزة نصف عمود في بالنسبة طبعا لعدد الغرز اللي عندي في هنا في الجانب بتكون هي غرزة واحدة بس اللي بشتغل. هبتدي بقى على الزاوية هنا. انا هنا اشتغلت كم مرة تزايد؟ 3 مرات هنشتغل تزايد في الزاوية اللي ايه في الخلف. اما في الزاوية اللي امام اللكلوك اللي هي وجه اللكلوك هشتغل فيهم كلهم تزايد، يعني ال7 غرز نصف عمود هشتغل عليهم 14 غرزة نصف عمود. بشتغل فوق كل غرزة منهم مرتين. ابتدي افك بقى ايه الماركر، لان انا كده كده الماركر هيكون في نفس المكان. هلف الخيط وهدخل فوق اول غرزة بشتغل مرتين
واحد، كمان مرة اتنين انكريس. وطبعا منساش ان انا ارجع الماركر في اول غرزة منهم كده، واحد اتنين، في اول واحدة منهم هبتدي تاني اضيف الماركر بتاعي. اللي بعدها كمان، انا عندي هنا دي اول واحدة اهي، رقم اتنين، واحد اتنين، رقم تلاتة، واحد اتنين، اربعة، واحد اتنين في نفس الفراغ، خمسة، واحد اتنين، رقم ستة، واحد اتنين، رقم سبعة اللي هي فيها الماركر الأخير، بردك بشتغل فيها مرتين، لكن الماركر بحطه فين؟ في آخر مرة. واحد اتنين، يعني في العمود رقم اتنين من التزايد. ابتدي ارجع تاني الماركر بتاعي. هرجع اكرر بنفس الطريقة. الغرزة اللي جاية غرزة نصف عمود واحدة، بعد كده ابتدي اشتغل حشو. واحد اتنين تلاتة اربعة خمسة ستة سبعة تمانية تسعة، واول واحدة من الماركر بشغل فيها غرزة حشو واحدة، يبقى كده اشتغلت 10 على الجهة المقابلة زي العشرة اللي كانوا في الجهة دي بالظبط. هروح بقى هنا اتبقالي غرزة واحدة بس. المكان ده يا بنات برجع اكرر، ده مكان التوصيل بتاع غرزة المنزلقة. هو صحيح فيه حرف في بس مش فراغ بنشتغل فيه. انا عندي تحت غرزة واحدة بس اهي، بدخل اشتغل فوقيها انكريس تزايد، يعني بشغل فوقيها مرتين. واحد اتنين، اصبح كده معايا كام؟ انا اشتغلت على 3 فراغات بس يا بنات التزايد. الفراغ رقم اتنين وتلاتة واربعة، سبت اول واحد ورقم خمسة. بدخل فوق اول غرزة بقى تقابلني واقفل بغرزة منزلقة. زي ما احنا شايفين السطر اللي جاي بيكون السطر الاخير بالنسبة لي بالنسبة لقاعدة اللكلوك. السطر اللي جاي كله بيكون بغرزة النصف عمود، يعني بشتغل سلسلة واحدة بس وبعتبرها غرزة مجرد ارتفاع. عندي هنا انا تحت كنت بعمل تزايد على 3 غرز كده، دي واحدة منهم، اتنين تلاتة. تمام يا بنات. اول غرزة منهم من الغرزة اللي فيها تزايد بشتغل عليها مرتين، ارجع واحد، بعد كده اتنين اتنين، واحد اتنين. نحفظ الترتيبة: اتنين واحد اتنين اتنين، اللي في المنتصف بشتغل عليهم هما الاتنين تزايد، بعد كده واحد اتنين. طيب انا هنا واقفه عند الاتنين اللي في المنتصف، اول واحده فيهم ببتدي اشتغل فيها 2 نصف عمود، واحد، كمان مره في نفس الفراغ، اتنين، وارجع الغرزه اللي بعدها، واحد اتنين، هرجع اللي بعدها هتكون غرزه واحده بس، ارجع اتنين هنا يا بنات، واحد، كمان مره في نفس الفراغ، اتنين. من هنا لغاية ما اوصل لمكان الماركر ده بشتغل غرزة نصف عمود واحدة. فوق كل غرزة من الغرز الموجودة عندي بشتغل نصف عمود واحدة فوق كل فراغ يقابلني لغاية ما اوصل لمكان الزاوية. كده وصلت لمكان الزاوية زي ما احنا شايفين. هنا عندي مكان الماركر، اول مكان في الماركر هبتدي اشتغل فيه مرة واحدة، وهتكون الطريقة بتاعتنا في مكان الزاوية بشتغل نصف عمود، اتنين نصف عمود، نصف عمود، اتنين نصف عمود. دي كده اول غرزة عندي في الزاوية، بدخل فوقيها بشغل نصف عمود واحد. التزايد بيبتدي عندي من الغرزة اللي بعدها. ارجع اتنين نصف عمود، واحد اتنين في نفس الفراغ، واحد نصف عمود، انكريس تزايد يعني بشتغل مرتين، واحد اتنين في نفس الفراغ، واحدة، انكريس تزايد، واحد
2 وبكرر 2 1 2 1 2 1 لغاية ما اوصل لاخر مركب. واحدة، ده 1 2 نصف عمود، 2 نصف عمود في نفس الفراغ، نصف عمود، 2 نصف عمود في نفس الفراغ. هنا دلوقتي يا بنات بقى هنبص نلاقي الغرزتين اللي في الاخر بشتغل فيهم نصف عمود نصف عمود. بالشكل دوت. هبتدي بقى اشتغل نصف عمود، دي اخر غرزة عندي. نبتدي ما ننساش نضيف فيها الماركر، وبكمل على كل الغرز اللي بتقابلني غرزة نصف عمود واحدة لغاية ما بوصل لمكان الزاوية اللي في الجهة المقابلة. وفي بعد الزاوية طبعا بشتغل مكان الزاوية هنا عندي. اول غرزة بشغل فيها مرتين، والغرزة الاخيرة بشغل فيها مرة واحدة. هكمل وارجع لكم. كده بكون وصلت لنهاية السطر عندي. اشتغلت في الغرزة الاخيرة، هنا بنشتغل فيها مرة واحدة، واللي قبلها مرتين، يبقى 2 1 يا بنات. تمام. هروح لاول غرزة نصف عمود عندي، اشوف هي فين اهي، واقفل فيها بغرزة منزلقة بالشكل ده. كده خلاص ختمنا او نهينا القاعدة. ببتدي ارتفع سلسلة 1 2 وابتدي بقى اقص الخيط. اسحب الخيط في الداخل، وبعد كده ببتدي انضفه داخل الشغل. طيب هبتدي بعد كده نبتدي نشتغل باللون التاني. بسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء واقفلها عقد البداية. هبتدي من اي مكان انتوا حابين تبتدوا منه، هخليها حتى خلفية الكلوك نفس المكان اللي ختمنا فيه. هبتدي اشتغل. لما باجي اشتغل يا بنات بصوا بيكون عندي حرف الفي في ضلعين امامي وخلفي. انا بشتغلش على الامامي خالص، ماليش علاقة بيه، بسيبه بروح للباك لوب الحلقة الخلفية. هدخل هسحب الخيط منها، ومن الحلقة اللي عندي على الابرة هرتفع سلسلة واحدة بس، مجرد مش اكتر من سلسلة ارتفاع. وهبتدي اشتغل فوق كل غرزة غرزة نصف عمود، او بتشتغلي بغرزة العمود بلفة، نخليها غرزة عمود بلفة. الف الخيط على الابرة، ادخل فراغي، اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات، الف الخيط واخرج من حلقتين، يبقوا 2. هلف الخيط واخرج منهم زي ما احنا شايفين. هرجع اكمل الغرزة اللي بعدها، بسيب الحلقة الامامية واروح للحلقة الخلفية واشتغل غرزة نصف عمود. وفوق كل غرزة بتقابلني بشتغل غرزة نصف عمود، عفوا غرزة عمود بلفة واحدة. ولو حابين تكملوا بالنصف عمود مفيش مشكلة، لكن احنا خلاص دلوقتي بعيدا عن القاعدة بنشتغل بغرزة العمود بلفة. بكمل زي ما احنا شايفين. بصوا بقى الشكل اللي عندي هنا بيكون عندي حرف الفي، اخدنا منه حلقة، الحلقة الامامية هي اللي بتكون بارزة بالنسبة لي. بكمل بقى السطر كله، الدوران كله، ايا كان الاماكن اللي عندي ما بحددش خلاص اماكن. غرزة عمود بلفة فوق كل غرزة بتقابلني على الحلقة الخلفية. هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين بكون اشتغلت فوق كل غرزة غرزة. اصبح معايا شكل اللكلوك بالشكل ده زي ما احنا شايفين. خلاص الجزء اللي فوق بدأ يرتفع لفوق، والجزء اللي في القاعدة هو زي ما هو. هبتدي اروح لاول غرزة اشتغلتها تحت حرف الفي واقفل بغرزة منزلق. السطر اللي جاي بيكون غرزة بريد امامي غرزة بريد خلفي، يعني واحدة امامي وواحدة خلفي لغاية ما بخلص السطر كله. هنرتفع سلسلتين وهعتبرهم، او سلسلة واحدة بس، خليهم سلسلتين يا بنات، وبعتبرهم بس مجرد ارتفاع ومش هعتبرهم اي حاجة من العدد. هلف الخيط على الابرة. عندي هنا غرزة العمود الاولى قبلها فراغ وبعدها فراغ. من الامام بدخل في الفراغ اللي قبل العمود، ارفع العمود عندي على الابرة واخرج من الفراغ اللي بعده.
هسحب الخيط وهخرج معايا على الابره 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من 2، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منها. الغرزه اللي جايه بتكون غرزه بريد خلفي، يعني بلف الخيط على الابره. المره اللي فاتت كنا امام، بنشتغل من الامام. من الخلف يعني باجي خلف الشغل، الفراغ اللي قبل العمود بدخل فيه، ادفع العمود المره دي بقى هو اللي تحت الابره، واخرج من الفراغ اللي بعده زي ما احنا شايفين احنا كده خلف الشغل. هسحب الخيط وهخرج من تحته واكمل عمود بلف عادي. هسحب الخيط واخرج من حلقتين، ارجع اسحب الخيط واخرج من حلقتين، ارجع اكمل العمود اللي جاي امامي خلفي امامي خلفي، وهكذا. امامي من الامام بدخل في الفراغ اللي قبل العمود، برفعه على الابره واخرج من بعده واكمل العمود. خلفي من الخلف بشتغل عمود خلفي، وبكرر عمود امامي عمود خلفي لغاية ما بوصل لنهاية السطر. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر ببتدي اروح لاول غرزة اشتغلتها واقفل بغرزة منزلقة. طيب السطر اللي جاي بيكون نفس التكرار هو بنفس الطريقة. برتفع سلسلتين، 1 2، فوق الغرزة الأمامية بشتغل أمامي، فوق الغرزة الخلفية بشتغل خلفي، أمامي خلفي أمامي خلفي أمامي خلفي. لكن في السطر دوت هنبتدي نعمل تناقص. قبل ما نبتدي السطر ده ونشتغله هنسحب الخيط كده بس شوية، وفي جزء في القاعدة هبتدي تاني أعمله، هبتدي تاني أكرره. هجيب بقى نفس خيط القاعدة، اسيب منه مسافة، هاجي هنا من اي مكان عندي بدخل. شايفين نفس المكان اللي انا دخلت فيه اشتغلت السطر الاول باللون البينك، هدخل فيه هو ومن الداخل هقفل عقدة بداية، هسحب الخيط ده بالشكل ده. تمام يا بنات؟ زي ما احنا شايفين بيكون عندي على الابرة حلقة، بدخل بقى الفراغ اللي بعده. شايفين الفراغ اللي بعده هنا اهو، هدخل هسحب الخيط الازرق واخرج من الحلقة اللي عندي بغرزة منزلقة، وافضل امشي بالشكل ده على كل غرزة تقابلني. هدخل اللي بعدها هسحب الخيط، انا طبعا مش عايزة خيط البداية خالص، انا كده كده في النهاية بنضف. هسحب الخيط واخرج من الحلقة اللي عندي على الابرة. الغرزة اللي بعدها وهكذا، منزلقة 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 على كل غرزة بتقابلنا زي ما احنا شايفين، بحيث ان احنا نعمل الاطار دوت، بيكون اطار اضافي بيدينا شكل ايه حلو جدا في النهاية. منزلقة زي ما احنا شايفين. الغرزة اللي بعدها لغاية ما بوصل لنهاية السطر. اكمل بقى. بصوا كده بقى عندي الجزء اللي تحت دوت، تحسوا ان هو طبعا فيه شيء كأنه يعني حذاء او شوز اصلي في الجزء اللي هو الخياطة دوت. بكمل بقى كل قاعدة اللكلوك بنفس المنزلقة دي لغاية ما اوصل للنهاية. هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين بكون خلاص كده خلصت الاطار ده، بيدينا شكل حلو جدا وبيدعم القاعدة معايا طبعا زي ما احنا شايفين. بعد ما خلصت الشغل بتاعي هسيب مسافة بس من الخيط وابتدي اقصه. هدخل اسحب الخيط واخرج بغرزة سلسلة، وارجع اسحب الخيط ده تاني في الداخل. وفي النهاية طبعا بننضف الخيوط دي كلها. بعد ما ارتفعت بقى السلسلتين باللون البينك هبتدي اشتغل. طيب طريقة شغلي قبل ما ابتدي اشتغل بردك بنعمل حاجة. عندي هنا انا حطيت الماركر في اماكن معينة. الاماكن دي عبارة عن ايه؟ شايفين مكان الزاوية اللي هي عندي بقى في وش او المقدمة بتاعة اللكلوك؟ عندي هنا اول غرزة من تحت اهي. لما نمشي كده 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 هلاقي نفسي اهو وصلت في المكان ده. هاجي قبلها بغرزتين، 1 ورقم 2 بحط الماركر بتاعي. تمام. هنا بردك الغرزة اللي هنا بمشي كده بالشكل ده، هي ده الغرزة اللي فوق الماركر على طول. بعد بعدها 1 وفي رقم 2 ببتدي اضيف الماركر بتاعي. من هنا يا بنات ببتدي اعمل تناقص لقاعدة اللكلوك بتاعي. تمام. وفي كل اللكاليك او في كل المقاسات هي نفس القاعدة، ان بشوف مكان الزاوية فين
الجزء بتاع الزاوية وبعد قبل منه غرزتين، وبقف في الغرزة اللي هي رقم 2 من هنا ورقم 2 من هنا. الجزء دوت ما بعملش فيه تناقص، الجزء ده هو اللي باخد كل غرزتين فيه مع بعض. كده بنبتدي بقى نختم اللكلوك. سلسلتين اللي احنا ارتفعناهم، مش اكتر من سلسلتين ارتفاع عشان بس اقدر اشتغل غرزة عمود امامي. باجي فوق الامامي بشتغل امامي، فوق الخلفي بيكون عمود خلفي زيه، وهكذا لغاية ما بوصل لمكان العلامات اللي انا حطاها يا بنات. هكمل وارجع لكم. كده بكون وصلت لمكان الماركر. هبتدي اشيل الماركر خلاص، لسه فاضل لي هنا 1 2، وبعد كده وصلت لمكان الماركر. نشيل الماركر وابتدي اخد كل غرزتين مع بعض. الماركر طبعا برجعه تاني، هلف الخيط، هدخل عند العمود الامامي اشغله، اسحب الخيط واخرج من تحته. معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج بس من حلقتين واخلي الحلقة الاخيرة معايا على الابرة. هرجع الف الخيط وادخل عمود خلفي على العمود الخلفي، هسحب منه حلقتين واخلي الحلقة الاخيرة معايا على الابرة. كده معايا 1 2 3، الف خيط واخرج منهم هما ال3 مع بعض، وبحط الماركر بتاعي. بنعتبر الغرزتين دول بقوا غرزة واحدة من فوق. ارجع تاني بكرر كل غرزتين مع بعض، واحدة امامي وواحدة خلفي. الامامي بشتغلها امامي اهي وبخرج من حلقتين منها بس، والخلفي خلفي زي ما هي واخرج من حلقتين منها بس، وفي النهاية بيكون معايا الحلقتين بتوع العمودين امامي وخلفي، والحلقة الاساسية 3 بلف الخيط وبخرج منهم. بكرر بقى بنفس الطريقة كل 2 مع بعض ديكريز، بنعمل تناقص، بشتغل كل 2 مع بعض لغاية ما بوصل لمكان الماركر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وفي اخر مكان اشتغلت فيه تناقص حطيت الماركر تاني الاخير، وبعد كده ببتدي اشتغل على كل غرزة زيها، يعني عمود امامي فوق العمود الامامي وعمود خلفي فوق العمود الخلفي بدون اي تناقص لغاية ما بوصل لمكان البداية اللي احنا بنبتدي السطر بتاعنا فيه. نفس الطريقة دي لغاية ما بوصل لبداية السطر. رجعت لكم تاني بالشكل ده. بس عايزة اقول بس تنويه بسيط، البنات لو حابين تشتغلوا اللكلوك اصغر من الحجم ده يا بنات، هو الحجم دوت بيجي من مقاس 6 شهور لسن سنة. انتوا لو حابين تشتغلوا بنفس المقاس هتشتغلوا بخيوط هيمالايا افريداي بيبي بس، هي مش افريداي بيبي لوكس، احنا اشتغلنا دوت ببيبي لوكس، ده بيبي بس نفس النوع بس بيكون ارفع شوية. بنشتغله مع ابرة رقم 2 ملم زي ما احنا شايفين، هو نفس التعليمات بس بيكون عدد امتار الخيط طبعا كمان اكتر لان الفتلة بتكون ارفع شوية. بنشتغله مع ابرة رقم 2 بنفس الاعداد اللي احنا اشتغلنا بيها يا بنات، نفس اللكلوك ده، بحيث طبعا لو حابة تشتغليه لسن اصغر هتشتغليه بنفس العدد بس ايه بخيط ارفع وابرة ارفع عشان يكون المقاس معاكي اصغر. بقفل في اول غرزة اشتغلتها بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين، اللي هي طبعا مكان العمود عندي الامامي. بالشكل ده بيكون شكل اللكلوك طبعا معانا بدأ يضم. السطر اللي جاي لسه بنعمل تناقص، برتفع سلسلتين 1 2، عمود امامي على العمود الامامي وعمود خلفي على العمود الخلفي لغاية ما بوصل لمكان الماركر اللي احنا حاطين. بكمل بنفس الطريقة لغاية ما بوصل لمكان الماركر. عمود امامي عمود خلفي عمود امامي عمود خلفي وهكذا. بنكون كده وصلنا لمكان الماركر. المرة دي يا بنات مش هشتغل امامي وخلفي، لا هشتغل تحت حرف الفي. شايفين بيكون عندي الضلعين، بشتغل بقى في الفراغ اللي هو تحت حرف الفي. هبتدي اعمل تناقص من مكان الماركر ده للماركر ده، باخد كل 2 مع بعض بس ايه بشكل ان احنا بنشتغل اعمدة عادية خالص.
هلف الخيط، هدخل في الفراغ بقى الاول عندي اهو، هسحب الخيط وهخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيره، هلف الخيط والغرزه اللي بعدها بردك من فوق يا بنات تحت حرف الفي زي ما احنا شايفين، هسحب الخيط وهخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، معايا 3 حلقات الف الخيط واخرج منهم. يبقى الفرق من السطر اللي فات للسطر اللي احنا فيه ده ان من عند مكان التناقص ابتديت اشتغل غرز عاديه تحت حرف الفي بشكل طبيعي، اما في الجزء اللي في الخلف بشتغل امامي وخلفي زي ما انا ما غيرتش اي حاجه. كده 1 واخلي الحلقه الاخيره منه، 2 واخلي الحلقه الاخيره منهم، 3 حلقات على الابره، بلف الخيط وبخرج منه لغايه ما بوصل لمكان الزاويه التانية. في نهايه الزاويه خلاص خلصتها وضفت الماركر زي ما احنا شايفين. ابتدي بعد كده اشتغل الغرزة اللي جاية امامي عادي، واللي بعدها خلفي، وهكذا حتى نصل الى مكان البداية، امامي خلفي امامي خلفي لغاية ما توصلي لبداية السطر من اول وجديد. السطر اللي جاي بيكون اخر سطر بنبتدي نشتغله مع بعض، وبعد كده ببتدي اعمل الجزء الاخير اللي هي بتكون الجزء اللي فوق ايه الحذاء او الشوز. كده خلاص بنكون وصلنا لنهاية السطر. اخر غرزتين معايا، فوق اول غرزة بدخل غرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. السطر اللي جاي خلاص السطر الاخير اللي ببتدي اقفل فيه جزء الزاوية وببتدي اقفل فيه اللكلوك كله يا بنات. حابين زي ما قلت لكم تشتغلوا بغرزة النصف عمود، هيكون الطول اقل من اللي احنا عاملينه بالنسبة للعمود بلف. سلسلتين وبشتغل امامي خلفي امامي خلفي امامي خلفي لغاية ما بوصل لمكان الزاوية بنفس الطريقة لغاية ما اوصل لمكان الماركر. كده وصلت لمكان الماركر. هنا عندي من الماركر ده للماركر ده كام؟ 1 2 3 4 5 6. هاخد كل 3 منهم مع بعض، يعني هلف الخيط، هدخل اول فراغ اسحب الخيط واخرج، هسحب الخيط واخرج من حلقتين واخلي الحلقة الاخيرة، تاني مرة فوق الغرزة التانية الف الخيط ادخل اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيرة، تالت مرة بلف الخيط وادخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيرة. كده معايا الثلاث حلقات بتوع الثلاث اعمدة اللي اشتغلتهم لغاية نصهم والاخيرة يبقوا 4، بلف الخيط واخرج منهم هما الاربعة. هرجع بردك 1 2 3 باخدهم مع بعض. وشكرا للماركر، خلاص مش محتاجينه دلوقتي تاني. كده 1 2 3 4 حلقات على الابرة، بلف الخيط وبخرج منهم هما الثلاثة مع بعض. كده خلاص ضمينا الجزء اللي ايه اللي فوق الامامي زي ما احنا شايفين كله مع بعض. مش باقي عندي غير ان اكمل امشي على الغرز اللي باقيالي. خلاص امامي خلفي امامي خلفي لغاية ما بوصل الى نهاية السطر، وبقفل بغرزة منزلقة في اخر غرزة بتقابلني. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين كده خلاص اللكلوك بتاعنا بقى تمام وجاهز جدا. زي ما احنا شايفين قد ايه اموره كتكوت خالص، جميلة خالص خالص. هروح لاول غرزة اشتغلتها وابتدي اقفل بغرزة منزلقة 1 2 سلسلة وبشد الخيط، وببتدي بعد كده اقص الخيط بتاعي واسحبه بابرة التنظيف وانضفه ايه داخل الشغل. طيب كده اللكلوك بتاعنا تمام، لكن فاضل جزء بسيط فيه بس ايه اللي هو بيكون الاطار اللي في قدام الوش هنا. باجي هنا بجيب 2 من الازرار، بضيف 1 هنا في الزاوية دي و1 في الزاوية دي بخيطهم، وبعد كده ببتدي ايه اعمل الجزء الاخير اللي بنحطه في المكان دوت وبنربطه في الازرار بعد ما بنخيطه.
اسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة اسحب الخيط واخرج منها واقفل عقدة بداية. ارتفع 8 سلسلة. بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 8. هسيب السبعة واروح لاول غرزة اشتغلتها واقفل فيها بغرزة منزلقة بالشكل ده، وارجع ارتفع 1 2 3 4 5 6 7 8. كفاية المسافة دي. هحط ايدي على رقم 8 وارجع ارتفع 1 2 3 4 5 6 7 8. هسيب 7 واروح لرقم 8 اللي هي قبل اللي انا حاطه ايدي عليها، وهقفل فيها بغرزة منزلقة. تمام كده يا بنات. برتفع سلسلة واحدة بس وابتدي فوق كل غرزة تقابلني. انا هنا طبعا عند المنزلقة ماليش علاقة بيها، بروح بقى لاول غرزة من ال8 اشغل كده نصف عمود او غرزة عمود بلفة، مفيش مشكلة، دي انتوا حابين تشتغلوا بيها زي ما قلت لكم. 1 2 3 4 5 6 7 8. كده اشتغلنا على ال8 سلاسل اللي في المنتصف. تمام. هروح بقى للدايرة هنا، هاخد معايا حتى كمان خيط البداية في الخلف ده وابتدي اشتغل داخل الدائرة نفسها. العدد اللي يملى لي الدائرة، مش هحدد عدد معين. ده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. كفاية 12. وارجع تاني بقى للغرز بتاعتي ال8 اشتغل عليهم 8. 1 2 3 4 5 6 7 8. وصلت تاني للدائرة التانية، هرجع ابتدي اشتغل عليها زي ما اشتغلت هنا بالظبط يا بنات، بالشكل ده. هو هشتغل عليها لغاية ما املى الدوران كله، بعد كده ارجع لكم نشوف شكل اللكلوك بتاعنا ايه مع بعض. كده في النهاية اشتغلت 12. بروح لاول غرزة عمود اشتغلتها واقفل فيها بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين بالشكل ده، وده المكان اللي اتحط هنا. بعد كده هعمل 1 2 سلسلة وبسحب الخيط، وبعد كده ببتدي اقص الخيط بتاعي وبإبرة التنظيف بنضف. بنركب الجزء ده في الوش هنا يا بنات، وطبعا الزراير بتكون متخيطة هنا، وابتدي ايه ادخلها من هنا بالنسبة طبعا للجهة دي. وبالنسبة للجهة دي انا طبعا ايه لسه مخيطتش، لكن هخيطها. وبيكون طبعا شكل اللكلوك في النهاية زي ما احنا شايفينه، بيكون ده شكل اللكلوك بتاعنا بعد تركيب كمان المكان اللي هو فيه مكان الازرار. بتشوفي المكان طبعا اللي هيكون مريح اللكلوك فين اهو، بيكون عامة بداية الزاوية هنا وبداية الزاوية هنا بنخيطه. بيكون ده الموديل بتاعنا النهاردة. اتمنى طبعا يكون سهل وبسيط وكمان ينول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. ومتنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.